كان ما نهضر معاه، هو ماشي كيتبالعوا صغارين، استقسمنا في مشكل. الله يرحمكم والدي، الله يرحمكم والدي، حيت انا بيدي واحد جدو في تطوان، واحد عمامو في تطوان. الله يرحمكم والدي، وقفوا معنا، الله يجزيكم بخير. الله يرحمكم والدي، انا بيدي مريض. الله يرحمكم والدي، الله يجزيكم بخير. الله يرحمكم. السلطة زعما، الله يرحم والديك، يحنوا فينا. انا بريت وحيدنا. الله يرحمكم والدين، راه العيل باقي صغير، غيستقي يتوسخ الاخر ديالو، توصل ديالو بالحبس وصافي. الله يجزيكم بخير. الاخرين يسمحوا لنا، الله يجزيكم بخير. الله يرحمكم والدين، يسمحوا لنا وكنسمحوا، كنطلبوا السماحة من تطوان ولا من طنجه. حنا خوت، المغرب واحد، وحنا الملك الله ينصر الملك هو اللي هو. حنا عندنا la carte nationale وحده، حنا ما كاين. انا contre هذا الشيء هذا. انا بدي كنت كنشوف شي في التليفون، كنقول لهم ما اله الا الله، هادشي ماشي مزيان. انا الخطرة اخرى مشيت لكابوت زيادة، شفتهم كيديروا يجبدوا بالحجر تما، والله الا بكيت، اقسم بالله لا كاين الا بكيت. كانوا لاعبين تطوان مع طنجه، وبنادم كبير عنده 40 سنة 50 سنة كيضرب بالحجر في كابوت زياتن، وانا كنقول لهم عيب الله، شنو حشوم عليكم. وحضرت على تطوان مع السلا عاو هايدا كيهرسوا الكيران. علاش؟ حنا معنا، حنا البلاد ديالنا وحده، وعندنا ملك ديالنا، الحمد لله ولله الحمد. حنا بلاد ديالنا دول العالم كيحزنون على هذا الشيء اللي فيه. حنا البلاد ديالنا مستقره الحمد لله، العالم كامل كيشيل عنا وكيبغي البلاد ديالنا. هو اللي كيشيل المغرب ديالنا كيبقى فيه، ما يمشيش غير يمشي. الله يجازيكم بخير. احنا في تطوان، انا قلت لكم عندك الوالد ديالي، عندي خوتي، عندي عمامي، اقسم بالله في طنجه ما عندي حتى واحد في العائله، وفي تطوان عندي العائلة كاملة في تطوان. الله يجازيكم بخير، وقفوا معنا، الله يرحمكم والدين. السلام عليكم. انا الاخ ديال مروان ملقب بالسنكوح. صراحة اخوتي كنعتذروا من ديك المشكل اللي عمل في عوطو. الولد باقي صغير، هذاك الشيء سبب الطيش ديالو، كيتبع الدراري قادو العواولات، ما كتعرفوا الدراري صغارين ما كيفكروش العواقب الحاجه. حنا تطوان ما عندنا بهم حتى شي، ما عندنا بهم حتى شي مشكل، وانا عندنا العائلة تما، يعني كويل ما نص كبير تما عندنا العائله. حنا البلاد ديالنا اصلا قريبه من تما. مروان العايل باقي صغير، عينا كنهضروا معاه، ما كيبغيش يفهم. ما فهمناش كيفاش غنفهموه بان الحياة ماشي سهله، راه ماشي اي حاجة سهله، راه كل حاجة عندها العواقب ديالها. وبحكم ان الوالدة مريض، الوالدة مريضه، اش غنقول لكم اخوتي، زعما كنتاسفوا بزاف وكنشكروا الناس اللي كيوقفوا معاه حاليا، والله يهدي ديك باجات اللي كيبغيو كيقولوا حنا نوضوا فيسنا اولا. حنا ما بيناتناش شي فيسنا، حيت حنا خوت، مغرب واحد، رايه وحده، كي طنجه كي تطوان كي يعني باي بلاد، مرحبا باي واحد. والناس طنجه معروفين بالكرم، وفهمتي واش غنقول لكم اخوتي. وكنطلبوا الاعتذار تما الجماهير التطوانيه، وكنتاسفوا على هذا الشيء، وهذا الشيء سبب الطيش وصافي، والله يهدي ما خلق. وكنتمناو نسمعوا شي خبر اللي ما يكون شي كيقلق، وسمحوا لنا اخوتي، الله يرحم الوالد. باقي حاليا باقي ما عرفناش الاجراءات اللي اتخذوا في حقه، بحكم انه يلا تشبر البارح، قال لك غيقدموا نهار الاثنين. دابا ما عرفناش واش نهار الاثنين غتكون شي حاجة او لا، يمكن واقيلا ما يخدموا شي، كنظن واقيلا صار نهار الثلاث. وكنتمناو نسمعوا شي اخبار اللي يفرح الوالدين، وكنتمناو يعني الامن ياخذوا الاجراءات بعين الاعتبار ويعطيوها، يعني مثلا بلا ما يعاقبوه بالحبس. هذاك الولد ماشي ديال الحبس وما يفهمش، يعني العيل باقي صغير، يعني ماشي شي واحد اللي مثلا رانا عارفو غيتعذب في حياته الا مثلا مشات الامن عملوا معاه شي اجراءات اللازمة او لا شي اجراء اللي صارم، الوالدين غيتعذبوا. انا عارف هادشي هذا خوتي، والله يرحم والديكم. كنتمنى ما هذوك اللي كانوا كي ديك منتقدين، كنتمناو اخوتي الله يهديكم، الله يهديكم اخوتي. وفهمتي اش غنقول لكم انا حاليا. نعم، وكنطلبوا من السلطات يعني يتخذوا معاه شي اجراءات هيدا اللي ماشي ما توصلش لدرجة انه يتسجن، يعاقبوها بشي حاجة اللي يعني يعاقبوها بشي حاجة اللي ماشي ضروري يكون فيها الحبس وصافي. العيل باقي صغير مسكين، والعيل ماشي ما كيعرفش في الدم هذا الشيء هذا شنو هو، وعمل هذا الشيء هذا، والعيل مسكين راه ندم، اعتذر وسماح وربي وكيسمح. وزيدون هذا الشيء بين تطوان ولا طنجه، حنا كنعرفوا هذا الشيء هذا راه من الثمانينات، والحمد لله عمره وقع شي حاجه، واخا الهضرة واخا هذا الشيء هذا، وكره بوحده وشي حاجة اخرى بوحده. ودابا الله يجازيكم بخير، كنطلب من السلطة المحلية ديال طنجه تطوان الحسيمه وسيد الوالي ديال طنجه تطوان الحسيمه، الله يجازيكم بخير والله يرحم الوالدين. هذا الشيء هذا ما يزيدش يتكرر وما يتعاودش. والوالدين هذا الولد هذا مسكين ملقب بالسنكوح، الوالدين ديالو الله يعمرها السلعة والله يعمرها دار، وسولوا عليهم مسنانه. كامله. راه هاد الناس هادو ماشي هاد الشيء هذا، اخوان ديالو كنعرفهم حقا بمعرفة بحال الاخوان ديالي. والعايل غلط، العايل باقي صغير مسكين. ومن ناحية طنجه وتطوان هو العايل كيتصادر، كيطلب السماحة وكيطلب. مهم الله يجازيكم بخير، والله يرحم الوالدين ديالكم، والله يرحم والديات هاد السلطة المحليه، بان هاد العايل مسكين شوفوا كيفاش يرخفوا عليه. راه ساعة الله العايل مسكين ما كيعرفش في هاد الشيء هذا، والعايل الله يعمر هذا ما كيكمي ما كينفح ما كيعمل حتى شي حاجة بوبراني اللي هي خارجه الطريق. العايل كيخدم غير مويطرات مسكين، هيدا emporte-pièce، ويجيب معيشة الوالدين ديالو. الوالد ديالو مسكين راه مريض، الوالدة ديالو كذلك ومثال، خوتو مساكن ما هما في الربح، لا نعاس لا ماكله لا والو. والله يحسن العون اخوتي. دابا حنا كنطالبوا من تطوان وطنجه، راه حنا عائلة وحده، ومن طنجه لكويره حنا عائلة وحده. ما هادشي هذا وهاد بالعدد هادشي هذا الخاوي ما كاين حتى شي حاجة منه. والله يجازيكم بخير. دابا كنطلبوا الاعتذار، والله يرحم والديكم، وشكرا للجماهير طنجه ولا الجماهير التطوانيه. وكنشكروا الأطرات هيركوليس، اخ الزبير، الحاضريه مسبعهما تا هما، الله يعمر راس العام ساكن، تا هما راه تاسفوا هادشي، ما بغاوش هادشي هذا. فعلا انا بيدي ما بغيتش، قلت له اسمع مسح. يما مسكينه بيدها كتقول له اوليدي بابا هيداك، خوتو هيداك. والعايل مسكين السيد القاصر باقي صغير ما عارفش هادشي هذا شنو الدم ديالو. ودابا الله يرحم الوالدين ديالكم، حنا كنطالبوا ولا زادت شي حاجة اخرى ولا زادت شي حاجة تكررت راه اقصى عقوبه يديها. ودابا الله يرحم الوالدين ديالكم، كنطلبوا مثال اي واحد ربي راه كيسمع. ودابا الوالدين ديالو مساكن راه الله يحسن العون.